عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، شلونكم؟ شلون معكم علي دراكم قناة تعلم الاندرويد. رجعت لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. اليوم حلقتنا عن اربع اشياء لا تعرفها عن ماينكرافت. فت قلبي بعد ما اقول المقدمة احسن لي. شباب، اربع اشياء لا تعرفها عن ماينكرافت ولازم تعرفها، لازم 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 لازم. المهم شباب، خلينا نبدي. اولا هسه اقول لكم اياها هذني. لحظة بس، خلي امن الطريق من هنا من هنا، خرب. اي خلينا نبدي بالاشياء، بس اطلع من الماي لا اموت. اي هلا. المهم اول شي عندنا شلون تكتب على اللوحة. شلون اكتب على هاي اللوحة؟ وهاي الناس يحتاجوها لين يسوون custom map. لحظة. أول شي لازم شو تسوي؟ تحتاج هذا الصندوق، تحتاج هو ما جبته بشت. متعني احسن لي. وينها؟ صدق كذب، وينها؟ وينها؟ وين حطيتها؟ يلا اخذ ذني. زين حطيتهن ذني، محتاجين. اي اول شي شو تسوي؟ اول ما تجي لا تحتاج اي شي، بس تجي تدوس هنا. شو تسوي؟ تحول اللغة الانجليزية، تدوس S، ظل ضغط عليها. هاي باعوها، هاي دا اشير عليها، اللي عليها ازرق، دوسها. دوس A حيطلع لون، 4 حيطلع لون، 3 حيطلع لحد الصفر. اكو الوان، واكو A و B و C و D واشكال الوان. ناخذ 4 واكتب الاسم. هسه حيبدي اللي ينكتب، مثلا نكتب moon 9 8 next على المود. هيك حتطلع، راح يصير احمر. ما حد يعرفه وما مسوي احد عليه شرح قبل، صديقي قال لي عليه. أنا قعدنا نبحث وسوينا، ما حد لقى عليها، بس على الكمبيوتر او حاسبة لازم تحتاج برنامج، بس على اندرويد بدون برنامج، على الكيبورد. باع مثلا اول شي تجي هنا دوس هذا، لا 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 لا. بعدين انا وياه لقينا الحل. باعوا next next. لازم تدوس next، اذا ما دست يبقى هذا ال S، او ما ادري اذا ما يبقى، الله اعلم. المهم هذا ان شاء الله عجبكم الشرح، بس هذا اول واحد، مو خلص الفيديو. المهم الشي الثاني اللي داريد اقول لكم اياه، هذا هو مو شرح او شي ما تعرفه عن ماينكرافت، عرفت لكم اياه. اول شي ثاني شي نحتاج، لا هنا أنا حطيتها انا. اي لازم تحتاج هاي الآلة، هاي الآلة باعوها، اي تعرفوها هاي. اي وراها تحتاج لا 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 لا، هاي غير شرح. تحتاج هذا وبعد خريطة. باع الخريطة هسه ماكو اي شي بيها، انت تريد تطلع نفسك بيها، يعني تعرف انت وين. شو تسوي؟ تجي على هذا، تحط هذا، تحط هذا، بعدين هنا هذا، اخذ الخريطة شيلها، بعد طلعت. هذا ما حد مسوي عليه شرح، مبدعين. لك هذا هم ان شاء الله عجبكم، هذا كلش تستفادون منه. باهو لحظة بس، خلي ما لها دخل هاي. المهم خلينا نرجعها هنا. بعد شنو الثاني؟ خليت لكم الشرح. او ما عندي خريطة، عندي هنا وهو خلصت خرايط. اي بس خريطة عندي وحدة. المهم تاخذ بوصلة وخريطة، تجي هنا تدوس هنا الخريطة، وراها هنا هاي وتاخذها. المهم هو اريد اكل، شلون عندي هنا اكل؟ لا محتاج اكل. هسه خلي يولي اللاعب، خلي هسه نجي هنا، او هذا ال skin اللي ما اعرفه شو اسمه. المهم هسه نحتاج شي ثاني. هسه انا سويت لكم اثنين، هسه ناخذ الشي الثالث او الشغلة اللي ما تعرفها الثالثة. شنو هو؟ لازم تجيب، لحظة، تجيب هذا هو برجل الثلج، تجي تحطه، لحظة بس خلي اوخر هذا. ناخذ بس تجي تحطه هيج، تحط مالته وتحط هاي. شو تسوي بعدين؟ تاخذ، وينه هاي مقاص. شو تسوي؟ تجي عليه قص، أو ما اعتقد اذا تقدر تاخذ مالته اللي با شباب تغير رأسه. هذا شكله شوية احلى يصير. با نار لك، وتقدر شو تسوي؟ حظر تكسر وتاخذ ببلاش. ها ها ها، تاخذ ثلج هيك. زين شباب، المهم، الشيء الرابع والأحلى والأهم والأفضل هو هذا. لحظة شباب، هسه شوي أرجع. رجعت لكم شباب. الشيء الأفضل اللي دا أريد أقول لكم إياه هو عشان إيه. هو اللي لازم تاخذ، مثلا شلون تزيدهن ذني، هو بس 9 باعش حسوي، وخليكم ببلاش تاخذون ببلاش. تحط مثلا emerald هنا، تجي تغير، اسمها، غير غير غير، حتاخذ هاي ال emerald. بس تقولي هو نفس الشي، تعال على crafting ودوس، صار ببلاش. باعوا باعوا هنا، باع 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 ببلاش اخذ. باع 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 باع، ما يخلص. ظل خلينا نسوي stack. كملت. باعوا، شي خرافي جدا وعجبني. حتى بال diamond تصير. باعوا، تجي، اسم مثلا، ها هي. خطأ، لازم لها كلمة تصير خضرة. أوه. نحتاج وحدة لخ، هو يحتاج 9، لازم إلا 9. آسف شباب، ال diamond ما قدرت أسوي لأن إلا 9. عليش؟ ايش بيها؟ عرفت شباب، عرفت. لازم تاخذ هذا. لازم عندك XP. هسه تذكرت. تحطهن. باعوا. هسه نجي على ال crafting وعن ال block كمان ال diamond. ما يصير الا 9 بس. مثلا هسه هاي باع 100 درع سويت، باع 100 درع اخذت. شفتوا شباب؟ ان شاء الله عجبتكم هاي. بشوف، وهذا نفسه بالحديد همينه، ونفسه حتى الخشب. باعوا الخشب، تاخذه تيجي تحطه. شوف ما يخلص. ما خلص. ما يخلص. شي كلش حلو عجبني. هذا لازم يعجبكم هذا الشي. واعتقد سووا عليه قبل شرح، اعتقد هذا مثل الهكر. وهذا مو الا يعني crafting، بس انا سويت crafting وراها سويت survival. المكان خرافي يعني مسوي. او صار الليل، تخبى هنا. نج نود شوية اسوي النهاية. المهم شباب، ها شباب، وصلنا لنهاية الفيديو. اشتركوا بالقناة المفضلة. مع السلامة، في امان الله. انضربت. من ضربني؟ من ضربني؟ لو 7 خليه يطلع. اوه اوه، what توت. لك لك لك. لك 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 لك، من طلع؟ تعال موت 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 موت. ايش بيها حبني؟ اروح. ناكل. المهم شباب، وصلنا لنهاية الفيديو. اشتركوا بالقناة المفضلة. مع السلامة، في امان الله. اعتقد عادي اعيدهن. المهم خلينا نعيدهن الشرح على مود اخاف تقولون نسيناها ومدى نركز. هذا تجيب هذا المقاص وتدوس عليه ينقص، ها على السريع. وبعد اوه اوه اوه، what the fuck، what the man، what the لك وخر سوقتك. لازم اسوي سيف. تعال تعال، crafting crafting crafting. هذا السيرفر خطر. هذا المكان خطر. ما سويته. المهم شباب، خلينا نعيدها بسرعة. اول شي تحتاج هذني. شو تسوي؟ اول شي تطلع لك الخريطة ما بيها شي، تجي تجيب هذا وراها الخريطة، تجي تحط الخريطة اللي هي مو مثل هاي، وراها تحط هاي ويطلع لك الخريطة. بس هسه لأن أنا مالتي مصايرة لذلك ما تصير. المهم وشي ثاني هو، قلت لكم عليه، هذا تاخذ وبعدين هنا عندك XP لازم وتغير الاسم وتاخذه. هيك وتاخذه ويصير عندك خشب لا نهائي. والشي الاخر اللي تكتب هنا، اول شي لازم لحظة خليني اخذ هاي. قبل ما يضربون بيا من هذا. This is Sparta. حموت. متت. لا ما متت. المهم، تجي تحطها وتكتب، لحظة. تكتب S وبعدين تكتب مثلا 3 وتكتب الاسم وخلاص كمل لك. وينه؟ باعوا. المهم هشو وصلنا لنهاية الفيديو. اشتركوا بالقناة المفضلة. مع السلامة، في أمان الله.